تعال. أنا علاء طبية، سائق سيارة إسعاف هون موجود بحلب من بداية الأزمة. عندي كان قدام البيت 5 قطط. تعرضت هون منطقتنا للقصف الشديد، اضطرت العالم لتهرب برات البلد لتنزح من الحي. تراكمت قطط الحي، يعني تفاجأت كانوا 5 قطط، تفاجأت بعد فترة شهر شهرين صاروا أكثر من 100 قطة. كل ما هاجرت عالم فضت المنطقة، يتوجهوا القطط لعندي، الاقيهم متباركين قدام البيت عندي، وكل ما لهم بازدياد. يعني هلا وصل العدد عندي لل 170. في لي أصدقاء من جميع أنحاء العالم متعرف عليهم عن طريق الفيسبوك، بيحبوني وبحبوا عملي بالإنقاذ وبالإسعاف وبمساعدة الحيوانات. اقترحوا علي نأسس بيت للقطط، محمية للقطط، ايوه، ونساوي لهم أرض خاصة فيهم نجمعهم فيها مشان ينحموا يعني من القصف أو ينحموا من السيارات. المهم أقرينا هالمشروع وأسسنا أول بيت للقطط في حلب، منزل أرنستو الجتارو داليبو. أنا بتوجه على محلات اللحوم، البقايا اللحوم، بشتري من عندهم بقايا اللحوم اللي بيزيد من اللحم المشفى من الفروج، بأسعار طبعا رخيصة لأنه بقايا للحوم. وكان القطط من فترة سنتين ثلاثة بطعميهم على هالأساس. نحن هلا دخلنا بحصار من فترة الشهر وأقل. ابتديت أساوي لهم الرز، أحط لهم فيها مرتديلا، أطعم لهم إياها بالمرتديلا، ايوه، وأطعميهم إياها. حتى هيك تعذبت إنه يتقبلوها، بس تقبلوها بعد فترة 3 أيام. نحط لهم علبة طون مع الرز، يعني هيك طعمة إنه لحم مع الرز حتى تقبلوها ياكلوها. ومن وراء ما الوارد تبع بيت القطط، يعني من الدعم اللي عم بيجي لبيت القطط، قررنا نساوي حديقة للألعاب بجانب بيت القطط، حديقة للألعاب نستقبل فيها أطفال المدارس بنهاية فصلهم الدراسي، كانت لنكرمهم، نعطيهم هدايا، نساوي لهم جاتو، هيك حفلة صغيرة، ونلعبهم بالألعاب طبعا. تعال.